انفصام 4. ها أنت تجعلين مني أكبر كاتب إطلاقا. شكرا وتبا لك. تروقك الخواتيم الجميلة، لطالما رغبت بواحدة. هاك أحسن خاتمة عزيزة من أحسن زاوية في القاع، صورة لي أقف مبتسما أعلى الدرج وأعلاه أوسط أصابعي. فلتبكي الآن، تستحقين كل دمعة بجدارة، فلتتبلل الوساد. لست مخطئا، لم أكن يوما ما، ومن لم يرقوا أمري فسحقا له يا سادة. فلتتشاركوا معها خاتمتها، أشفقوا عليها يا مشوهون. أنا هنا وحدي، لن أسقط، لن أميل. فرحا أيها العالم، كلكم مرض معدي. السقاء لي والمجد لي، فلأصبح الشخص الأكثر شرا بينكم. مشاعركم وأموالكم، حبكم وجمالكم، أبعثرهم بفني ويحكم. فلترحل يا عالم، لا الحب سقاني ما أردت، ولا المقت الظالم سدى. اللعنة على الأميرة، يا انفصامي، أنت أجمل شيء في العالم، وهي كانت بيننا سدا. كلانا نكرهك الآن، كلانا لا نعترف بوجودك إطلاقا. أنت ذرة في عالمي، أحقر من أن تكون أسماؤنا في اللغة طباقا. سأزور قبرك اليوم بعد أن أقتلك أنا. سأثمل وأهين كل القوم، وأدعهم يهتمون بما هدم المتمرد وبما بنى. ابكي يا سماء، أعد الكرة كل يوم واعتادي حرقي. أليست الموت لعنة حق؟ فمن حقي أن أرفض حقي. رمت خاتمك أرأيتها؟ يا مصدر البؤس، أنت خاتمي أجمل شيء فيك. أين جمالها الآن؟ لا بل دعنا نسألها، أين ذاك الجسد؟ أين تفاصيله اليائسة فيما سيفيد؟ تبا لك، أين كنت؟ لما لم تخبرني بوجودك قبلا أيها اللعين؟ أجمل شيء حدث معها أنها عرفتنا، فليكن الله الآن لها معين. فلتشكروها يا سادة، هي سبب هذه الفجوة كلها رأسا على عقل، أو بالأحرى فلتشكرونا نحن من أعطيناكم فرصة لدخول هذا العقل. أتذكر أنها قالت أنها لا تريد فننا؟ أعتقد أنها كانت تعلم أننا لا نحبها أصلا. تبا لتلك الحمقاء، لم تجد التعامل معنا. لا عليك، فقد أضافت في كتابنا فصلا. ألا زالوا يصدقون في الحب حقا؟ حلالا أم حراما كان، اللعنة لم يبتسم لنا. أعتقد أنه مثلنا، قد فتكت الحياة بأسنانه وشعر بالخجل من أن يبتسم لنا. على الأقل نحن نبتسم. أنت تقصد أننا ننفصم؟ لا بل أقصد أننا حشيش. تبا، ما الذي تتحدث عنه؟ لا أعلم، هي تريدنا أن نعود، ما رأيك؟ قل لها منشيش. يلا، ما أجمل أن أجد صديقا مثلك. أنت تعلم أني الوحيد الذي لن يغادرك. أصلا لا مخرج لك، ستبقى هنا إهلك. أيها اللعين، لا تقعن في الحب، وأعدك أني لن أغادرك. وقعت في حبنا وانتهى الأمر. هذا يبدو منحرفا أيها المثلث. أضحكك، ما زال البشر يخشون سكان العالم الآخر، ولا يعلمون أنه بالنسبة لعالمنا سيبدو كمخنث. أتذكر حين أخبرتك أنها ملاك في عيني أغمتني؟ أجل أذكر. اللعنة استعملت جسدها جيدا، وكل ما قلته فقط لأنها أغرتني. أحمق. هذا ما نسميه بالنهايات السعيدة، استلقاء في لوحة وسط بحر هائج. لا تخبرهم، سيحسدوننا على الغرق. دعك منهم، خذ بعضا